نتمنىكم كاملين بخير من نهار جديد، مرحبا بكم فيديو جديد، مرحبا بكم في قصه جديده من سلسله سكاري تايم. واخيرا رجعت ندير لكم قصه. عرفت هاد الوقيته كامله غبرت، كانوا عندي بزاف د الحوايج ما يدار. المهم ما كاينلاش تعرفوا هادوك الحوايج علاش غبرت اولا السبب علاش غبرت. المهم هو انني رجعت ندير لكم فيديوهات، ماشي حبست اولا ما بقاوش عندي لي زيدي، غير كانوا عندي اشياء اللي ضروري خاصني نديرهم، ما خلونيش انني نتكونسونطرا باش نصور لكم اولا نوجد لكم قصه اولا شي حاجه بحال هكا. المهم الا كنتي اول مره كتشوف فيها زبط تابونوا وتفعل هذاك الجرس باش توصلوا كاع لي نوتيفيكاسيون في ما نلوح شي حاجه جديده، وتكون انت من الناس الاولين اللي كيشوفوا الفيديو ديالي. ولا عجبك الفيديو دير لايك. المهم هادشي حتى الاخر، ما تصدعش راسك دابا. شوف الفيديو، الا عجبك دير لايك، الا ما عجبكش دير لايك. ما كاينش زعما دير ليا ديزلايك، دير لايك. المهم خلينا نبداو القصه ديالنا دابا، ليتس جو. القصة ديالنا اليوم هي قصة ديال عمارة صنعاء، او بالاحرى عمارة الجن، عمارة اللي مسكونة. هاد العمارة اللي كبيرة بزاف، اللي كتكون من 4 طوابق او 5، اللي كاينة في جمهورية اليمن. هاد العمارة هادي تشهرات بزاف لسبب واحد، حيت كانت مهجورة من 20 عام. والسبب اللي خلاها بالضبط هي العمارة اللي تثير الجدل ويبقى يهضر عليها الناس، هي عمارة الوحيدة اللي مهجورة وسط بزاف العمارات اللي مصلوحين ومقادين وزوينين، ويعني المظهر ديالهم واعر. والحاجة اللي اكثر من هاد الشيء هي هاد العمارة كاينة في اكبر الشوارع اللي كاينين في صنعاء. هاد الشوارع هادو اللي يعني كاين فيهم الناس غاديين جايين، والبيع والشراء كثير عندهم تماك، بلاصه يعني حيويه وعامره بالناس، وبلاصه يعني فيها التجاره بواحد الشكل اللي كبير. وهذيك العماره بالضبط ما كاين فيها حتى شي شخص، وعماره اللي مهجوره. هاد العماره هادي كثير الجدل من 20 عام قبل، بحكم ان هاد المده كامله ديال 20 عام وهي مهجوره بدون اصلاحات، بدون حتى شي حاجه، بدون حتى ما تنقى اولا تشطب اولا يدخل ليها شي واحد. ما كيدخل ليها حتى شي واحد، مسدوده وكل شيء كيخاف من انه يدخل ليها. الا وجا واحد النهار اللي واحد الراجل تحول من واحد المنطقه اللي بعيده للعاصمه صنعاء باش يخدم فيها. وهذا الشخص هذا كان كيستخدم المواصلات بواحد الشكل اللي كثير، المواصلات بين قوسين اللي هي البيس. المهم كان كيستخدم البيس بواحد الشكل اللي كثير بزاف، وبحكم انه كيستخدم البيس بزاف كان كيدوز دائما من حدا هاد العماره. والحاجه اللي خلاته يستغرب بزاف هو فيما كيدوزوا من حدا هاد العماره، السائق ديال البيس كان كيتعود من الشيطان بدون سبب، وكان ديما كيستغرب. والسائق كان كيتعود من الشيطان بالضبط فاش كيوصل حدا العماره. صاحبنا كان كيستغرب. المهم بين قوسين صاحبنا غنقول على الشخص اللي كيعاود هاد القصه، اولا بالاحرى اللي طرات ليه هاد القصه. صاحبنا قال من بعد ما كان كيشوف الشيفور كان فيما كيدوز مع حدا هاد العماره وكيتعود من الشيطان، بعدها بدا كيسمع الناس كيقولوا قصص غريبه على هاد العماره وبانها مسكونه، وبزاف الناس اللي كاينين اللي كيكذبوا هاد الهضره هادي. وقال صاحبنا بانه بزاف المرات كتحدث شجارات بيناتهم، كاين اللي كيكذب كاين اللي كيصدق، وكيبداو يتضاربوا بيناتهم، كيبدا كل واحد واش كيقول، كل واحد بغى يفرض الراي ديالو. كاين اللي كيقول هاد الشيء راه صحيح بان هاد العماره بصح مسكونه بالجن، وكاين اللي كيقول لا هادشي غير اشاعات وكذوب. صاحبنا قال بقوه ما هو كيستخدم المواصلات والبيس اللي كيركب فيه دائما كيدوز مع هذيك العماره وكيبقى يعيش هاد الاحداث يوميا، ولا عنده فضول اللي كبير، وقرر انه يمشي يتحرى هاد العماره هادي ويسول الناس اللي دايرين بها اولا الناس اللي قرابين من هذيك العماره اولا خدامين بقرب هذيك العماره باش يعرف اشنا هي القصه الحقيقيه. المهم صاحبنا قال واحد النهار مشى لواحد المعرض اللي قريب من هذيك العماره، ودخل ليه وسول واحد الوحدين خدامين تماك اللي شباب. قال لهم عفاكم بغيت نسولكم واش هاد العماره هادي واش مهجوره من شحال هذا، واش بصح مسكونه، واش بصح هذاك الشيء اللي كيقولوا عليها الناس. واحد من هذوك الشباب قال صاحبنا انه يمشي عند واحد الراجل واشر لي على واحد الراجل اللي كبير في السن، قال لي سير عند هذاك الراجل راه كان ساكن في هذيك العماره من شحال هذا، هو غيعطيك معلومات بزاف على هاد العماره هادي. قال صاحبنا مشيت عند هذاك الراجل الشارف بدون تردد، مشى عنده انفوصل عنده سلم عليه وقال ليه الراجل السلام عليكم. قال ليه صاحبنا بغيت نسولك على هاد العماره اللي حدانا. ينفو قال ليه هاد الكلمه الراجل الشارف تقلق بزاف، وبان بانه من الملامح ديالو انه تعصب من هاد السؤال هذا. المهم قال لي صاحبنا واش هاد العماره بصح مسكونه اولا غير هاد الشيء غير اشاعات. قال لي الراجل بان هذاك تخربيق وهذيك عماره غير ما تشطباتش وما تنقاتش وصافي وتهجرات وما بقى كيسكن فيها حتى شي واحد. صاحبنا قال للراجل كيفاش ما تشطباتش وانت كنتي من السكان ديال هذيك العماره؟ ويقول ليه الراجل قال ليه
ما نقدر نعطيك حتى شي معلومه، واش تقدر تمشي بحالك؟ انا ما بقى عندي ما نقول لك. قالها بواحد الشكل اللي هضر بواحد الصوت حاد وبواحد الطريقه حاده جاوبو. المهم قال صاحبنا خرج من هذاك المعرض، والغد ليه صاحبنا كان واقف قدام هذيك العماره هو وصاحبه، وكانوا داوين وكيتناقشوا على العماره نفسها او كيهضروا على العماره، كيقولوا كدا كدا والهضره اللي كتداول. واحد شويه جا عندهم واحد الشخص، وهذاك الشخص ان فوا جا عندهم قال لهم اش كديروا هنا؟ قال لهم بواحد الطريقه اللي تخلعوا بان هذاك الراجل بحال هو صاحب هذيك العماره. قال ليه صاحبنا بانه راه غير واقفين وما كاين حتى شي حاجه وما عندك لا زعما خاف منا، حنا راه غير واقفين. هو يقول ليه الراجل واش باغي تسكن في هذه العماره؟ ننصحك ما تسكنش فيها. قال صاحبنا بانه اكتشف بان هذاك الراجل راه ماشي هو صاحب العماره، وهو يسولو قال لي علاش زعما؟ هو يبدا يضحك الراجل وقال ليه واش ما فراسكش القصه اللي وقعت في هذه العماره؟ قال لي لا ما فراسيش، تقدر تعاود ليا؟ قال لي القصه وقعت من هذه 20 عام، من هذه مده اللي طويله بزاف، يعني من الوقيته اللي تهجرات فيها العماره. قال لي بان احد المدرسين تحول من محافظه عمران الى صنعاء باش يخدم في صنعاء بحكم انها هي العاصمه، وقال لي بانه سكن في احد الشقق من هاد الشقق ديال هاد العماره، وبداو كيوقعوا لي اشياء غريبه من نهار سكن. قال لي واحد المره هاد المدرس هذا كان ناعس وبدا كيسمع خطوات ديال ناس يعني كيتحركوا وسط دارو، وبدات الخطوات غاديه والجهد ديالها كيرتفع، والمدرس في هذيك الوقيته قرر انه ينوض وظن بانه غير مراته وولادو هما اللي كانوا كيتحركوا وسط الدار. ملي ناض وحل الباب ديال الغرفه اكتشف بان مراته وولادو حتى هما فايقين من النعاس على هاد الصوت هذا، وبقاو هما واقفين وساكتين ومازال كيسمعوا في الصوت بحكم انهم هما كلهم اللي في الدار واقفين وما تيديروا حتى شي صوت، ما كيتمشاو. ومن بعدها ما كثرتوش الامر، شي غير خطوات يعني ما غيخلعوهمش بهذيك الدرجه ديال انهم يبداو يشكوا وبداو يقولوا بانه راه جن او لا شي حاجه بحال هكا. ومن بعد عائله ديال المدرس ولات كتوقع معها اشياء اللي غريبه في المنزل، ولا كيتهرس الزجاج ديال النوافذ، ولاو كيتشقق الارض. واحد المره قال المدرس بانهم كانوا باركين واحد الوقيته حتى تهرسات الزجاجه ديال النافذه بدون اي سبب، بدون ما يضربها حتى شي واحد، بدون اي سبب. النهار اللي غيخلي المدرس انه يخوي الشقه ويخرج منها هو النهار اللي غتوقع معاه واحد الحاجه اللي خايبه بزاف. واحد النهار جا عيان من الخدمه وتكا نعس، وفجاه فاق في الصباح فاق لقى راسو متكي في الشارع. استغرب المدرس وبدا كيقول للناس زعما اللي جاو عنده بداو كيفيقوا فيه زعما مالك كيقولوا ليه. قال لهم اخر حاجه عقلت عليها هو انني نعست في الدار وفقت في خارج الزنقه. من تماك مني وقعت مع هذه الحادثه هذه قرر انه هو وولادو يتحولوا من هذيك الشقه حيتاش عرف بانها فيها شي حاجه، لا عرف بانها مسكونه. قال صاحبنا بان في هذيك الوقيته فاش سمع هذه القصه هذه اكتشف صاحبنا بانه العماره بصح مسكونه وماشي غير كما كيقولوا الناس كيكذبوا هذيك الاقوال وكيقولوا غير ما تشطباتش ومن بعد تهجرات. من بعد قال صاحبنا بعد شحال من يوم واحد النهار تلاقى مع واحد الراجل اللي سميتو محمد ماويه، وهذا الراجل هذا كان من سكان هذه العماره القدام، يعني عقل عليها من يلا تبنات يعني هذه العماره، ومن السكان ديال الحي القدام يعني من الناس الاولين اللي سكنوا في الحي. المهم قال صاحبنا بانه بقى داوم معاه وتعايش معاه، يعني ولات عنده علاقه معاه وطيده وبقاو كيدويو وتصاحب معاه. من بعد صاحبنا اغتنم الفرصه وسول هذا الراجل هذا لعله وعسى يعطيه شي معلومات على هذيك الاقامه بحكم ان الفضول ديالو باقي كيزيد يشدو، اما فين الفضول ديالو كيزيد يكبر. سول صاحبنا محمد وقال ليه بغيت نسولك على هذه الاقامه هذه اللي بزاف الاقوال كيقولوا عليها بانها مسكونه، كاين اللي كيقول لك كذوب، كاين اللي كيعاود قصه ديال واحد الاستاذ. واش هذا الشيء بصح او لا بحكم انك انت من السكان القدام ديال هذا الحي هذا؟ قال لي محمد بانه عاقل على هذه العماره من نهار تبنات، وبان هذه العماره كانوا كيوقعوا فيها اشياء اللي غريبه، وكل السكان اللي قراب من هذه المنطقه او لا كاع السكان ديال صنعاء كانوا كيعرفوا هذه العماره بانها مسكونه، وكانوا كيوقعوا فيها اشياء اللي غريبه مع الناس اللي ساكنين فيها، وتم هجرها على قبل هذوك الاشياء الغريبه اللي كيوقعوا فيها. قال لي صاحبنا بانه قالوا ليه الناس بان هذه العماره هذه غير ما تشطباتش وتهجرات، وداك الشيء علاش ما بقاش الناس زعما كيسكنوا فيها وما تعاوداش تصلحات او لا شي حاجه بحال هكا. ويقول لي محمد شوف غادي تصدقني انا ما غتصدقش الناس، خاصك تصدق واحد اللي عاش وشاف وحضر من نهار تبنات هذه العماره هذه، وكان ساكن في هذا الحي من سنه 1990 وكيعقل على اي حاجه كاينه في هذاك الحي بالضبط بالتفاصيل ديالها، واكد لي بان هذيك العماره راها مسكونه. هو يقول لي صاحبنا شنو السبب اللي خلاها زعما تكون مسكونه او لا يوقع لها هذا الشيء؟ قال لي محمد بانك خاصك تسول شي شخص اللي فايت لي سكن في هذه العماره هذه او لا عنده علاقه بهذه العماره هذه، هو اللي غادي يقول لك علاش هذه العماره يعني مسكونه او لا اشنو الاحداث اللي كانوا كيوقعوا فيها اللي خلاو الناس زعما يهجروها. المهم قال صاحبنا بان بعد شحال من يوم تلاقى مع شخص اخر اللي سميتو صالح العوامي. هذا الشخص هذا كيشتغل في السباكه، وبحكم انه كيشتغل في السباكه
هكا كان كيخدم في هذيك العماره اللي هي عماره صنعاء. قال صاحبنا بانه استغل الفرصه وسولوا على العماره. قال صالح العوامي صاحبنا بانه بيت لي يخدم في 2 شقق في هذيك العماره وقعوا لي اشياء اللي غريبه بزاف. الشقه الاولى كان كيخدم عند واحد الناس اللي كانت الدار عندهم يخسروا فيها بزاف الاشياء، وقال لي بانه كيزور الشقه حتى 3 المرات في اليوم بحكم انه كيخسروا فيها بزاف الحوايج بدون اي سبب. وقال بان كان كيشكي لي صاحب المنزل بانه كيتوضروا لي بزاف الاشياء ديالو، وكان دائما كيتخاصم مع مراته كيسحبها هي اللي كتوضرهم، ولكن مراته دائما كانت كتقول ليه راه ماشي انا اللي قصت لك اشيائك، ماشي انا اللي خبيت هذه الحاجه. يعني كانوا كيختفيوا الاشياء ديالو من دايتهم راسهم. المهم بحكم ان الراجل كانوا كيوقعوا مع هاد المشاكل كاملين قرر انه يتحول من هذيك الشقه ومن العماره كامله. المهم ملي تحول هذا الراجل هذا قال صالح العوامي بانه انتقل شقه اخرى في نفس العماره اللي هي عماره صنعاء وكيخدم عند ناس اخرين. وقال بانه الناس الثانيين اللي ولا كيخدم عندهم كان عندهم ولد صغير اللي كان مريض وما عارفين السبب المرض ديالو، حيت ان والديه كانوا كيديوه من المستشفى للمستشفى وما كيعرفوش السبب باش مريض. وقالوا بان كاع الفحوصات كيبينوا بان الولد سليم وما فيه حتى شي مرض. وفاش كيرجع للدار كيبدا يحس بالام في البطن ديالو وكيحس بالام في رجليه. من بعد معاناه اللي عانوا معاه والديه قرروا انهم يديو عند شيخ باش يقرا عليه القران. ومن اللي داو عند هذاك الشيخ قال لهم الشيخ بان الشقه اللي نتوما ساكنين فيها راها مسكونه بالجن، ومن احسن تحولوا حيت الجن ديالها ساكنها من سنين طويله، اولا بالاحرى ساكن الارض حيتاش ما غيمكنش يخلي لكم الارض ديالو اللي هو ساكنها من مده طويله. المهم قال بان العائله حتى هي تحولات، ومن تماك من هذيك الوقيته والعماره خاويه وما كيجي لها حتى شي واحد مسكن فيها حتى شي واحد. وسول صاحبنا صالح العوامي علاش هادشي يعني كيوقع وشنو السبب اللي خلى هاد العماره يعني تكون مسكونه. قال لي صالح العوامي بان كاينين 2 ديال الاشياء اللي كيقولوهم ولا 2 ديال الاقاويل اللي متداوله في صنعاء. السبب الاول هو هذه العماره مبنيه على مقبره، والسبب الثاني هو انه هذاك الراجل اللي بنى هذه العماره بانيها بمال حرام. وقال لي صالح العوامي بالنسبه لي انا ما كنصدقش المقوله الثانيه بحكم ان هذا الراجل هذا صاحب هذه العماره كلشي كيشهد لي بانه ظريف ومخلق وامبوسيبل يكون يعني المال ديالو حرام اولا كيدير شي حاجه اللي حرام باش يجني بها مال ويبني بها هذه العماره هذه. وقال صالح العوامي انا شخصيا كنقول بان هذه العماره مبنيه على مقبره، وهذا هو الاحتمال اللي كيصدقوا اغلبيه الناس. وصاحبنا هنا نهى الفضول ديالو. المهم هنا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك، بارطاجيو مع كاع الناس اللي كتعرفوهم، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا داك الجرس باش توصلكم كاع لي نوتيفيكاسيون فيما نلوح شي حاجه جديده تكونوا نتوما من الاوائل اللي كيشوفوها. ما تنساوش تدعموني بلي كومونتير واي حاجه بغيتو تكتبوها ليا، وما تنساوش تمشيو عندي حتى الانستغرام اللي بايدي ها هو هنا. المهم سيروا ديروا لي فولو تما كندير دي ستوري. المهم هنا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. ما بقى لي غير نودعكم ونقول لكم تهلاو.